السلام عليكم اخواتي الكريمات، نهاركم طيب سعيد، ان شاء الله تكونوا باتم الصحة يا رب العالمين. فيديو جديد، هذا الفيديو اللي طلبتوني عليه بزاف وكنت وعدت بزاف اخوات عليه، يعني من بداية القناة، يعني من 2018 و2017 كنت وعدت بزاف اخوات، والله غالب حبيباتي لظروف ما قدرتش باش نصور. يعني انا مش متعوده على التصوير، على بها بعض المرات ننسى وبعض المرات تجيني يعني الدعوة ثقيلة. المهم اخواتي، الفيديو اللي كنت وعدتكم به كيفاش نخدموا les plis في الصدر، يعني في ال devant تاع الصدر. هنا يعني المواد اللي نستعملوهم التول، اكيد du bleu large اللي قلت لكم عليه، والفينه والساتان. انا نوع الساتان خصوصا للمبتدئات ننصحها بال satin royal، يعني يساعد بزاف المبتدئات، يعني هو ماشي مطاطي، يعني لماع، qualité مليحة. يعني انا نخدم به بلايز ال front تاع بلوزة كي تكون وحده باغية حاجة كيما نقولوا حاجة moitié moitié، يعني نص نص، مش غالية ومش رخيصة. المهم اخواتي، ناخذ الفينة تاعي نديروها على 4. الفينة الاخوات ماشي تول، الفينة هي اللي نخرجوا بها ال patron تاع الصدر. هذا ال patron تاع الصدر نحطوه فوق الفينة. هذا ال patron اخواتي كنت درت لكم فيديو كيفاش نخرجوا ال patron تاع الصدر، دوك نحط لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف. اذا نحطوا ال patron على الفينة اللي كنا درناها على 4 ونفصل ونقصو، يعني نخلو مسافة 1 سنتيم يعني من 3 جوانب، ونقصو بهذه الطريقة. يعني هذه 1 سنتيم تاع الخياطة. اللي ما عندهمش الفينة في الشرق ولا تقدر تعمل la popeline، تقدر تعمل يعني انا نحبها، يعني ما نحبش نغيرها، بصح كيما نقولوا اذا كنتي في ولاية واحدة اخرى وما مش متوفر هذا يعني مثلا بين الشرق والغرب عندنا يعني ماشي نفس المكونات. المهم اخواتي، هنايا بعد ما فصلت القطعتين، يعني هذاك الصدر وظهر اخواتي، الصدر وظهر نفس المقاس، يعني ما نزيدوش فيه، انا ما نزيدش فيه، كل وحده وكيفاش تخدم. à part اذا كانت وحده سمينه نزيدو يعني اسفل الصدر، يعني نزيدو من تحت 2 اصابع، وفي الجانبين نزيدو اصبع اصبع، يعني 1 سنتيم 1 سنتيم باش تجي كبيرة. المهم اخواتي، ناخذ قطعه الساتان، نحط يعني الوجه اللماع نحطه ونحط فوقه الفينة، نخيط فقط يعني من الاسفل كما نقولوا، هذيك التقويره اللي تجي اسفل الصدر هذيك فقط اللي نخيطها. اكيد نحو الاضافة بالمقص، نعاود نرجعو ندخلوها للداخل. شوفوا بعد ما قصيت الزائد نرجعوها للداخل. شوفوا يعني دروك الوجه اللماع راه بالتحت، والخلف يعني هو اللي نطوينا عليه الفينة. بعد ما تنينا الصدر تاعي نخيطوه، اكيد نخيطوه، نقلبوه ونخيطوه، نخيطوه هنا في كامل، يعني دوره كاملة على الصدر، بمعنى الصدر ولا devant ندورو عليه كامل بالخياطه بهذه الطريقة، لانه هذه اللي غادي نديرو فوقها les plis. انا بديت لكم بالصدر، دوك عاود نوري لكم الظهر كيفاش نخيطوه، لكن انا بازيت بشكل يعني عام كيفاش تخدمي les plis. يعني بزاف يقولوا لي خيطنا و c'est bon وما راناش نديرو les plis. نقدر اخواتي تانيك تقدروا، يعني اذا ما كانش ما تقدريش كيما نقولوا ما يساعدكش الظروف الامكانيات وما يساعدكش يعني وقت قليل ولا، تقدري تستغني على les plis، يعني راهم يتخيطوا بلايز بلا les plis، كيما الصدر كيما الظهر، بصح ال charme تاع البلوزة ما يكونش شباب. صح حبيباتي. المهم اخواتي، هنايا نروحوا باش نخيطوا الظهر عفوا، نحطوا القطعة تاع عفوا القطعة تاع الظهر تاعي، نحطوا الساتان ونحطوا فوقه التول على 4. وهنا حطينا، شوفوا البنات، حطينا الصدر تاعي ونتراسو بالقلم هكا، يعني هاد الزوائد كلها راح ناكلوها بالخياطه وندخلوها الداخل. يعني مهم تبعوني اخواتي. شوفوا انا حطيت كما قلت لكم الساتا ودرت فوقها 4 طبقات تاع التول. نتوما تحبوا ديروا غير طبقه ديروا طبقه، يعني هذه ماشي اجباري. بعد شوفوا الاخوات، هنا راني نخيط هذاك ال traçage اللي تراسيته بالقلم، هذاك نخيطه. من بعد نقص هاد الزوائد بالمقص هكذا ونتني فقط، عفوا ونقلب، يعني نتحصلوا على هذا الشكل هكا. نعاود ندور عليها كامل le tour بالخياطه هكا في كامل le tour، ونتحصلوا على الظهر. ان شاء الله يا ربي يكون واضح. اللي ما فهمتش تحط لي تعليق ونجاوبها باذن الله. لكن اخواتي يعني اذا اللي ما فهمتش تعاود الفيديو وتعاود. انا حاولت هنا ندير شوية تسريع باش ما نطولش عليكم. المهم حبيباتي انا راني نحاول يعني بشتى الطرق نفهمكم كيفاش نوصل لكم الفكرة، ان شاء الله تكون وصلت. يعني وبين قوسين انا سعيدة بزاف على الفيديو تاع البلوزة اللي حطيتها، بزاف اخوات قالوا لي توفقنا باش خيطنا بلوزة، اللهم لك الحمد. يعني هاد التعليقات اللي تعجبني واللي تحفزني. شوفوا اخواتي هنا بعد ما قلبته وخيطته ونحيت الزوائد، هذاك هو تاع الظهر. خلاص الان نروحوا les plis تاع الصدر. شوفوا البنات التول انا هنا درتها على 4، يعني كيما درت في الظهر على 4 درت في الصدر على 4. نتوما تحبوا ديروا على 1 1، على 2 2 يعني. المهم اخواتي هنا ناخذ التول تاعي. شوفوا انا تنيت هنا راني على 4، يعني الجهة المغلوقه راها من تحت، يعني هي اللي راني حندير فوقها les plis. اذا ما كانش جهة مغلوقه من تحت عملي كفه في كامل التول وبديت ديري les plis. شوفوا اخواتي كيفاش درت les plis، يعني وحده حدا وحده بتأني، يعني وحده حدا وحده، وحده حدا وحده حتى تكمليهم كاع. يعني راني مخيطه هنا غير من تحت. نجيب القطعة تاع الصدر تاعي نركب وحده فوق وحده. انا صدر كيما قلت لكم فوق الساطه راني خيطت غير من تحت، من فوق راه يعني راه كيما نقولوا محلول، يعني ما خيطتش. نجيب القطعة تاع les plis تاعي اللي كنت درت les plis غير من تحت، يعني 1 سنتيم 1 سنتيم 1 سنتيم، ديري 2 وتفوتي بالماشينه، 2 تاع les plis وتفوتي بالماشينه، 2 تاع les plis وتفوتي بالماشينه حتى تكملي. اللي ما تعرفش دير بال épingle بالبره والخيط. انا البنات كي كنت نعلمهم كاين اللي ما تقدرش وتخاف تستريسا، ديري ب les épingles فوق، خدمي ب les épingles وبقطي بالابره والخيط وعاود فوتي بالماشينه، يعني كلشي سهل وراح من بعد راح تتعودي. اذا نخيط هذاك les plis فوق الصدر، التقويره تاع الصدر كيما راها ندور عليها غير بشوية نخيط، ونحاولوا نخيطوا فوق الخيط نفسه باش ما تجيناش الخدمة catastrophe. فهمتوا اخواتي؟ غير بشوية، هنا ما رانيش نسرع لكم في الفيديو باش تفهموا. غير بشوية نتبعوا التقويره تاع الصدر ونحطوا هذوك les plis فوق الساتان. هذيك الواحد سنتيم اللي جات زائدة هذيك تبقى في الفراغ، يعني نحطوا الخياطة فوق الخياطة ونعاودوا نخيطوا فوق الخياطة نفسها. ان شاء الله يكون الشرح تاعي واضح. شفتوا اخواتي ها هي الخياطة كما قلت لكم. بعد هنا نديروا les strass باش هذيك الخياطة تتخبى. المهم اخواتي نروحوا على بها قلت لكم. شوفوا هاد الجهة هنا ما راهاش مطاطيه، يعني جهة كما نقولوا الجهة المطاطيه هي اللي درت فيها فوقها les plis، بمعنى هنا هذه الجهة اللي ما تتكسلش، يعني الجهة اللي تكسل هي اللي درت فوقها les plis هكا باش يكون يعني باش les plis يجيكم ساهلين. جربوا البنات، يعني ماشي اي جهة نقدروا نخدموا عليها. المهم اخواتي هنا يعني نبدو هنا البره، راني نعمر في البرة. المهم اخواتي هنا غادي يكون شوية تصوير بطيء باش تفهموا كامل. المهم اخواتي نحط الخياطة، نحط les plis كيما بديت من الفوق بالزوج. هنا اذا ما ساعدناش الحال نبدو بالوحدة، يعني وحده خدمناها نتبعو نيشان باصبعنا ونكسلو، يعني نحطو يد فوق les plis ويد فوق الساطه اللي من تحت باش ما تجيناش الخياط كما نقولوا، باش ما يجيناش هذاك ال satin bombé من تحت. لازم يكون كل شيء مجبد مكسل. وبين قوسين اللي ما يساعدهاش الحال وخايفة، يعني ركبت من تحت من الفوق تبعي حطي les épingles وعاودي بقطي بالبره والخيط. ثاني المكواه البخاريه تساعد بزاف، يعني هذا التول ترقده وهاد les plis يحكموا بلاصتهم هكا، تخيطي بشكل سلس، يعني تخيطي بسهولة. ثاني اخوات تقدروا تستغنوا على les plis، عفوا تقدروا تستغنوا على التول، ديروا les plis في الساطه مباشرة، يعني دوبلو الفينة وتحطوا les plis بال satin، يعني تخدموا بالساطه هذوك les plis satin royal البنات، ومن بعد تحددوه بالمكوات يجي مقتول، يجي الشباب، يعني يجي الخدمة ما شاء الله. شوفوا اخواتي هنا راني غير بشوية نتبع، نحط يدي هكا ونجبد، يعني باش تجي الخدمة مجبده البنات وباش تجي الخدمة شابه. لازم تتأنوا الخياطة، ما تتسرعيش فيها، لازم بتأني وتخدمي الصدر تاعك يعني ولا تخدمي les plis تاعك. ان شاء الله يكون الشرح واضح. هنا قربت باش نكمل نقص الخيط تاعي وتفقدي من تحت. شوفوا البنات انا هنا كملتها، غادي نتفقد من تحت. هنا عاد ما حددتهاش اخواتي، دوك بالمكوات هذه كلشي ترقد تجي شابه. هنا تجبدوا هكا تفيريفو est-ce que راها نيشان ولا ماشي نيشان، يعني خاص كي تجبدوا ما يبقاش هاد الفراغ، فهمتوا؟ على بها نقول لكم اعتمدوا على les épingles. انا تعمدت باش نديرها باش تفهموا. تحلي الخياطة عادي وتعاودي لها. صح اخواتي، نبغيكم تخدموا خدمة متقونه شابه، نتوما اصلا تفرحوا. واي هاد البلوزة اذا كانت تاع زبونه ولا كانت تاع وحده باغي تشريها، كي تشوف الخدمة تقول ما شاء الله. يعني البنات ننصحكم تقنوا، خلوها على ربي، صدقوني الاتقان غادي كيما نقولوا بالاتقان ربي يبارك لك، غادي رزقك يزيد يكبر. شوفوا كيما نقولوا الاتقان، يعني تخدمي بجد، هذه اللي ننصحكم بها. اكيد نحو زوائد، نقلعوا هاد الخيطان. toujours نقول لكم نقوا الخدمة تاعكم باش ما تتراكمش عليكم، يعني باش تجي الخدمة نقية، la finition toujours. هنا نقلع الزوائد تاعي بعدها c'est bon. بعدها هنا شنديرو، نحطو الصدر بنفس الطريقة، نحطو الصدر على فوق les plis ونطراسو يعني بعد ما تكون البنات، انا لازم تكون باش يجي تول راقد، لازم المكوات باش نتفاهم. الان الخطوة الاخيرة شنديرو، خلاص هنايا les plis راني فهمتكم كيفاش ديروهم. دروك الصدر كيفاش تخدموا الصدر، تحطوا الصدر فوق هاد les plis بعد ما تكوهم اخواتي، وتتطراسوا بالقلم. شوفوا قبل تحطوا الفينة عفوا اللي هي غادي نقلبوا بها هاد الخدمة. ان شاء الله يا ربي يكون الشرح تاعي واضح. ان شاء الله هاد الفيديو ان شاء الله ينفع بزاف بنات، نستنى تعليقات. المهم اخواتي نحط الصدر تاعي اكيد من الوسط، يعني نعتمد النص مع النص، نتنيه كما فهمتكم ونطراسيه بالقلم كما درت في الظهر. من بعد نخيط هذاك ال traçage ونحي الزوائد ونتني الظهر تاعي للخلف ونخيط بالخيط، عاود نتبع كامل le tour تاع الصدر. هذا هو الفيديو تاع هذا النهار، ان شاء الله تكون الفكرة وصلت، ان شاء الله يعني ننفع بها اخوات. نستنى التعليقات تاعكم اخواتي، ما تنسونيش من j'aime. نلتقوا في فيديو واحد اخر باذن الرحمن. دمتم في رعاية الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. استنوا النتيجة تاع هاد البلوزة ان شاء الله باذن الله، نحطها لكم فيديو كي تكمل وكيفاش تجي، واللي عندها اي استفسار اهلا وسهلا بها. ونلتقي في فيديو واحد اخر، ما نطولش عليكم حبيباتي، ودمتم في رعاية الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.